بزاف عباد على بالي باللي ما على بالهمش المعلومة هذه، لكن حاب نقول لك باللي اعلانات فيسبوك راهي تخدم بالطريقة تاع المزاد. كي دير انت اعلان لازمك تفهم باللي راك ماكش وحدك، راك راح تدخل في منافسه. المنافسة هذه مع من؟ مع العباد اللي قاعدين يحكيو مع جمهورك داك، مع العباد اللي قاعدين يخدموا في نفس منتجك، مع العباد اللي قاعدين يديروا في نفس الهدف تاع الاعلان تاعك. هادو العباد كامل راك راح تدخل في منافسه معاهم نتايا، واللي يربح المنافسة هذاك هو اللي راح منصة فيسبوك تبوستي له الاعلان تاعو، يعني تخليه يبرفورمي بطريقة افضل. على هادي بزاف عباد تلقاهم باللي يجربوا يديروا اعلان ما après تلقاه يقول لك علاه الاعلان تاعي ما صرفش، علاه الاعلان تاعي ما تجابليش نتائج مليحة، علاه السمانه اللي فاتت جبت نتائج مليحة ودرك لا، علاه درت نفس الاعلان اليوم جاب لي نتائج وغدوه ما جابليش. هادو الاسئلة كامل راح تلقى الحل تاعها كي تفهم حكاية المزاد.